السلام عليكم البنات الحبابات، كي دايرين؟ بخير عليكم. نتمنى تكونوا على خير وبخير. هذه مده ما صورت حتى شي فيديو قبل. بعدا كتشوفوني راني رجعت للدار، رجعت الصوت ديالي ماشي ليا حيتاش ضربني البرد وشد فيا البرد مزيان. المهم غادي نقول لكم لاول مرة كيشوف القناة ما ينساش الضغط على الزر الاحمر، ضغط على الزر الاحمر او s'abonner او subscribe او الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. فطولت عليكم وعرفت راسي طولت عليكم. سولوا الناس بزاف كيسولوني، كنقول لكم شكرا بزاف. عرفت راسي عزيزه، عرفت راسي عزيزه وغاليه. شكرا لصحاباتي اللي تعرفت عليهم من اليوتيوب، شكرا الناس اللي كيسولوا عليا في الفيسبوك وفي الواتساب، كنقول لكم شكرا بزاف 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 بزاف. حسستوني باللي vraiment غيبت عليكم وباللي انا مهمة في حياتكم. شكرا حتى نتوما راه مهمين في حياتي، كنقول لكم شكرا بزاف بزاف. وتوضيح بالنسبة للفيديو اللي كان قبل من هذا ديال الاواني النحاسيه وكيفاش التنظيف ديالهم اللي كان تم الحذف ديالو، تم الحذف ديالو احتراما او لا جاني طلب من الاخوة ديالي، فقالوا لي لا مستواك ولا تربيتك خليوك تحط بحال هذوك الانواع من les vidéos. Vraiment صورته في لحظة عصبية وحطيته exprès، و vraiment هذا المهم من عندي انه ال message وصل لصحابو، فهذا هو المهم عندي، هو انه ال message وصل، فلا داعي ان الفيديو يبقى. وكيف قلت لكم ماشي خوفا من شي حد ابدا، ما خفت حتى من شي واحد، حطيته بكل ثقة في النفس وما عنديش المشكل. وكيف قلت لكم احتراما الاخوة ديالي. المهم جيت للدار لقيت الدار حفن يا ما تحفن، ما نقول لكمش الغبرة والدنيا حالتها. راه نتوما عارفين الدار ملي كيبقاو فيها غير الدراري العزال تبارك الله، ما غاديش نقول لكم الدار كيف راها. المهم انا جيت اليوم، جيت 3 jours دابا باش جيت، وكان واحد العرس حضرته غادي نحط لكم مقتطفات منه. المهم غادي تشوفوا الدنيا كيفاش دايرة وغادي تجمعوا معايا الدار. يلا زيدوا. ايوا كيف كتشوفوا البنات، شفتوا الروينه كي دايرة. Mais هذه هي الحالة ديال الدار ملي كتغيب عليها المراة ولا البنت ولا الام ولا الاخت، فالدراري ما غاديش يشقاو في حالنا، وما كيعرفوش اصلا. بالنسبة لنا حنايا شوية مفشين ما يعرفوش، ولكن الا بغاو كيقضيو. Ihtiyacım var. Sevecek, sevişek. Sen bana sarıl, ben de sarılır. Sarılı sarıla gezecek, öpüşek. Sakınma yarım, bana gel, bana gel. ايوا البنات هانتوما كتشوفوا، واخا انسان كيضرب تماره شوية، ولكن ملي كيشوف الدنيا تنقات وكل شيء رجع لبلاصتو الطبيعية، الصراحة كيرتاح، وما كاينش محسن من النقا وما كاينش محسن من الشقا. المهم انايا بغيت نعطيكم الحماس باش تحمسوا حتى نتوما وباش تنوضوا، ومازال ان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال les routines، حيت بزاف باقي بزاف ما يتجمعش، باقي ما جمعت والو تقريبا الكوزين. المهم البنات انا غادي نوجد معكم واحد المقيله كتصايب فيساع. المهم كيف كتشوفوا درت طريفات ديال الستر ديال الدجاج كيتقلاو، ودرت عليهم مليحة، وغادي نخليهم يتقلاو مزيان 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 حتى كيتقلاو، غير شوية الزيت وخليهم يتقلاو تيتقرملوا. من بعد البنات هانتوما كتشوفوا درت عليهم بطاطا مسلوقة اللي déjà سلقتها وخليتها تقطر من الماء ديالها وتبرد مزيان، ضفتها على داك الدجاج وغادي نحرك مزيان باش تلابس مع الدجاج ديالها. من بعد البنات هانتوما كتشوفوا درت شوية ديال الابزار، ودابا غادي نخوي عليها واحد طاس ديال la crème chantilly ديال الطياب، خديتها من المرجان déjà وريتها لكم. المهم دابا غادي نحرك مزيان ونخلي هذيك ال crème chantilly تدخل في الدجاج وفي البطاطا، كنبقاو نحركو هكايا حتى كتختار شوية. من بعد ما اختارت البنات دابا غادي نضيف طريفات ديال الفرماج الاحمر صافي، وغادي نحرك غير داك الفرماج ايدو وغادي تجي معلكه وصافي، وهادشي اللي كاين. ودابا غادي نديكم تشوفوا معايا الاجواء ديال العرس وغير قبلوا عليا. وشحال قدنا من خاطر وقبل عليه، هاوي بترى القلب العامر وصبر عليه، سبعة رواد النوم ما داير علاش. وشحال قدنا من خاطر وقبل عليه، هاوي بترى القلب العامر وصبر عليه، سبعة رواد النوم ما داير علاش. البنات اللي كتوحم تسمح ليا، اللي تشهات تسمح ليا، انا كنعرف باللي واخا نديرو الدجاج في الدار واخا نطيبو المحمر ما كيجيناش بحال ديال المناسبات، الصراحة كيكون بنين وغزال وغير مسامحة بيناتنا.